في خبر مفاجئ، أحد لاعبي المنتخب الوطني المغربي الذين يعول عليهم وليد ركراكي في الاستحقاقات القادمة يتجه إلى الانتقال إلى الدوري القطري من الدوري الإسباني إلى الدوري القطري، واللاعب مازال صغير في السن. الأمر بداية كيتعلق باللاعب عبد الكبير عبقار مدافع نادي ألافيس الإسباني اللي كيقدم مستويات جيدة في لا ليغا. فإذا باللاعب بحسب ما أكده الصحفي البلجيكي الموثوق ساشا تافوليوري، حيث أكد الصحفي عبر حسابه في منصة اكس تويتر سابقا أن عبد الكبير عبقار اللي كان عنده اهتمام كبير من أحد الأندية في الدوري القطري منذ مدة اللي هو نادي الريان القطري، أكد أن اللاعب سيخوض مباراته الأخيرة مع نادي ألافيس الإسباني يوم الاثنين القادم أمام سيلتا فيغو قبل أن يلتحق بفريقه الجديد في قطر. الصحفي البلجيكي يتحدث بثقة كاملة أن صافي عبقار قد ينتقل إلى نادي الريان القطري. صراحة الصفقة إذا تمت بشكل رسمي تكون صفقة مفاجئة جدا، ونحن نتحدث عن مدافع متألق في الدوري الإسباني. صحيح أنه وخا دائما الحضور مع المنتخب المغربي في الآونة الأخيرة ولكن ما تقدمش مستويات كبيرة، ولكن كيبقى أنه تقدم مستوى جيد في الدوري الإسباني، ومدافع اللي صغير في السن، ماشي صغير بزاف ولكن كيبلغ من العمر 25 سنة. هذا العمر هذا اللي اللاعبي كرة القدم فيه فاش كينتقلوا كيديروا واحد القفزة نوعية في المسار الاحترافي ديالهم. السي عبقار يتجه، لأنه إلى حدود تسجيل هذا الفيديو ما كاينش قرار رسمي أنه انتقل، ولكن يتجه إلى أنه عوض يبقى في لا ليغا يرجع بسنوات للوراء. ماشي حتى غادي يمشي للدوري السعودي ولا دوري روشن السعودي، إنما بغى يمشي للدوري القطري من الدوريات الضعيفة جدا على مستوى العالم. فانتقاله إلى هذا النادي المتوقع يكون خطوة مفاجئة صراحة في مسيرته، خاصة مع توقعات بأن يلعب في دوريات أوروبية أكثر تنافسية من هذا النادي الإسباني. وبطبيعة الحال انتقاله إلى الدوري القطري سوف يبعده أكثر عن المنتخب الوطني المغربي، فالوقت للمنتخب كيعاني من قلة المدافعين قلوب الدفاع. فإذا بهذا المدافع اللي أصلا ما كيقنعش ركراكي بزاف وما كيدخلوش أساسي بزاف ولكن كيتواجد في المعسكرات بشكل دائم، ممكن أنه ما يبقاش يطلع للمنتخب المغربي إذا انتقل للدوري القطري. وشفنا أنه رومان غرمسيس على سبيل المثال ما بقاش كيعيط له ركراكي منذ انتقاله إلى نادي السد القطري. وضعية غريبة نوعا ما يعيشها اللاعب المغربي الشاب رضا بلحيان في هذا الميركاتو الشتوي، نفس الوضعية اللي كان عاشها سفيان أمرابط كذلك زياش في أحد الفترات فاش كان عنده اهتمام من عدة أندية، ومرة كتسمع أنه قريب من واحد نادي شوية كتنتهيش المفاوضات. فعموما رضا بلحيان الأسبوع الماضي كان قريب بزاف من الانتقال إلى نادي لاتسيو الإيطالي. اليوم كاين تقارير منها الصحفي الإيطالي الموثوق دي ماريزيو أكد أن نادي تشيلسي كيتسناو غير يبيعوا واحد اللاعب، غير تم صفقة البيع ديال هذاك اللاعب غادي يتجهوا بكامل الثقة ديالهم لإتمام صفقة ضم رضا بلحيان. دي ماريزو أكد أن رضا بلحيان مطلب رئيسي لإدارة البلوز، إدارة نادي تشيلسي الإنجليزي. وقال في تغريدته عبر حسابه الشخصي في موقع التواصل الاجتماعي اكس: في الساعات القليلة الماضية كثف نادي تشيلسي جهوده للتعاقد مع لاعبه لاس فيرونا رضا بلحيان. وأضاف: وقد حدد النادي الإنجليزي اللاعب المغربي كخيار أساسي لتعويض الإيطالي تشيزاري كاسادي بمجرد حسم مستقبل الأخير. وتقدر قيمة الصفقة الخاصة ببلحيان ب 15 مليون يورو. فشنو ممكن يفهموا من هذا الشيء هو أنه ربما الوكلاء ديال بلحيان فشافوا أنه كان واحد الاهتمام جدي من إدارة تشيلسي تريثوا في حسم انتقاله إلى نادي لاتسيو الإيطالي، لأنه قبل أيام قليلة كان التقارير كلها كتفيد بأنه حتى أن فابريزو رومانو أكد أنه كان واحد الاتفاق أولي بين رضا بلحيان وإدارة لاتسيو على الصالير السنوي داك الشيء، وبقى غير الخطوة أنهم يتفاهموا مع إدارة نادي فيرونا. فربما دخول تشيلسي على الخط هو اللي خلى الكل يتريث وما عطاوش كلمة نهائية لإدارة لاتسيو. ربما أنه كيشوفوا أنه بلحيان أو الوكلاء ديالو كيشوفوا أنه إلا انتقل لتشيلسي أفضل من أنه ينتقل إلى نادي لاتسيو، فكيتسناو شنو غادي تشيلسي عاد باش بحال ولاو خالين لاتسيو كخيار ثاني في حالة فشل صفقة انضمامه إلى نادي تشيلسي. وإلى انضم رضا إلى تشيلسي فأتبقى يكون واحد التحدي كبير للاعب باش أنه يفرض الوجود ديالو داخل النادي اللي كيعج باللاعبين، عنده لاعبين نجوم كثر، والنادي اللي كيصارع من أجل أنه يأخذ مركز في المقدمة ديال الدوري الإنجليزي. فتكون المأمورية
الامور هي صعبه شويه على رضا بالحيان، ولكن اذا قدم مستويات كبيره فبطبيعه الحال غادي ياخذ مكانه اساسيه داخل الفريق. وبالحديث على سوق الانتقالات، فاللاعب المغربي سليم جباري اللي كيلعب مع رديف نادي اتلتيكو مدريد الاسباني اخيرا وافق انه ينتقل الى احد الانديه في القسم الثاني الاسباني، لانه من الموسم الماضي كان عليه يدير هذه الخطوه هذه، وبقى كيتسنى انه دييغو سيميوني يقوم بتصعيده للفريق الاول لاتلتيكو مدريد. هذا الشيء ما تمش، والان ارضى بامر الواقع، وبحسب يعني التقارير الاعلاميه فاللاعب سوف ينضم الى احد الانديه الممارسه في القسم الثاني الاسباني، وهو نادي كارتاخينا الاسباني على سبيل الاعاره حتى نهايه الموسم بدون خيار شراء عقده. فاللاعب غادي ينضم ان شاء الله الى هذا النادي كارتاخينا في هذا الميركاتو الشتوي، ومزيان انه يزيد يسقل من الموهبه ديالو ان شاء الله في القسم الثاني، ولما لا في الصيف ينتقل احد الانديه في لا ليغا الاسبانيه ان شاء الله. من جديد حمزة إيغامان على رادار ناديين إنجليزيين، برغم من أنه خرج المدير الرياضي ديال النادي واكد انه من المستبعد فقط انهم يخلوه يغادر في هذا الميركاتو الشتوي، وان الفكره هو انهم يقدر يخلوه يغادر في الصيف، الا انه التقارير اليوم تؤكد ان نادي نيوكاسل ونادي ايفرتون من الممكن انه في اي لحظه من هذه الايام المتبقيه من الميركاتو يقدموا عرض رسمي لانتداب حمزة إيغامان، وان الاداره اذا تلقت واحد العرض اللي ماشي كبير غتوافق انها تخلي اللاعب يغادر، لان عندها مشاكل ماليه اللي كبيره. فهذا ما كذته تي بي اير فوتبول اللي هي اول صحيفه انجليزيه هضرت على اهتمام انديه عديده بخدمات حمزة إيغامان. عادت للحديث على ان 10 ملايين جنيه استرليني هي تقريبا 12 مليون يورو كافيه لاغراء رينجرز ببيع عقد مهاجمه المغربي المتألق حمزة إيغامان، وهو ما يشعر المدرب فيليب كلايمنت مدرب الفريق بإحباط كبير. المدرب كان قال قبل أيام أنه حمزة إيغامان خصو يزيد يتطور داخل الرينجرز، وأن الفريق محتاجه على الأقل حتى لنهاية الموسم. فالحديث عن انتقال حمزة إيغامان نحو أحد الأندية الكبيرة فهو حديث مستمر داخل النادي، غير هما باغيين يخليوه حتى نهاية الموسم عاد يخليوه يغادر لأنه محتاجين الفلوس، ولكن التقارير كتقول أنه ممكن أنه يغادر في هذا الميركاتو الشتوي بطبيعه الحال اذا وافق حمزه على المغادره. ايضا ديريك فيرغسون احد اللاعبين السابقين لنادي رينجرز اكد هذا المعطى، واكد ان رينجرز يمكن ان يخسر إيغامان تماما لصالح واحد من الناديين ايفرتون او نيوكاسل اذا تم تقديم عرض جيد وكان المال مناسبا، وقتها لن يتمكن رينجرز حقا من الوقوف في طريقه. واضاف ان إيغامان يبدو جيدا بما يكفي للبطوله الانجليزيه الممتازه، يعني بامكانه انه يلعب في البريم ليج. واضاف لقد كان حقا بمثابه ضوء ساطع لفريق رينجرز في مباريات صعبه حتى الان محليا على الاقل، مما جعله على الفور مفضلا لدى الجماهير. فممكن في الايام القادمه نسمعوا عرض رسمي لانتداب حمزة إيغامان اما من نادي نيوكاسل او من نادي ايفرتون. كنشوف شخصيا انه اللاعب يعني من الاحسن انه يستمر على الاقل حتى نهايه الموسم باش يزيد يتطور اكثر وباش يزيد ينسجم مع الاجواء، لانه غير الموسم الماضي اللي كان تيلعب في البطوله ويعني اول موسم ليه في الاحتراف على مستوى، فربما ما خصوش يحقق المراحل، ولكن عموما كل شيء متوقع.